السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا النهارده إن شاء الله تعالى هنتكلم عن اللمبة المالتي فانكشن، يعني بمعنى كلمة مالتي فانكشن يعني فيها كل اللي أنت عايزه، بل بالعكس فيها مميزات يمكن أكتر من المالتي ميتر. دي بتحسب التيار المسحوب في وقتها. يعني لو انا شغلت دلوقتي عملت الكاتل، والكاتل طبعا معروف القدره بتاعته 1200 واط. هنشوف الكلام ده، هل هو الكلام ده مظبوط؟ وبعدين بتسجل الاستهلاك، يعني حتى وان انفصلت عنها الكهرباء بتفضل قيمه الاستهلاك موجوده. تمام. قول لحسن زياره ابو علي بيحسب معانا حتى وان فصلت عنها الكهرباء. برضه هنعمل الكلام ده تجربه عينيه. بتحسب عندي الباور فاكتور، وبتحسب عندي الكيلو وات في الساعه، وبتحسب الامبير، بتحسب معايا الفولت والهرتز. 6 في 1 بفضل الله تعالى في اللمبه. قرب كده يا فوق. عندنا هنا ده الوات اللي هيبقى التيار المسحوب، وده القيمه اللي هتسجلها وتسيفها انا استهلكت قد ايه في خلال وقتي او مدتي. الفولت بتاعنا موجود 220، وبتاخد اللمبه من 60 ل 500 فولت الرينج بتاعها. تمام. من 50 الى 500 فولت. الهرتز عندنا هنا الامبير، الباور فاكتور. طيب انا دلوقتي عايز اشغل واختبر اشوف الكلام ده منطقي ولا مش منطقي. خلينا هنا احنا دورنا الكاتل هنا 1235 واط اللي هو قيمة التيار بتاعت السخان. وعندي هنا هنبدأ نعد الواط اللي استهلكناه في خلال مدة غليان الكتل. بدأ يعد معايا اهو، وبدأ يعد معايا. الفولت عندنا ثابت 207 فولت اهو، والهرتز مظبوط. وعندي هنا التيار بتاعنا 5 امبير و79%. تاني الواط بتاعنا 1200 اهو، والقيمة اللي احنا استهلكناها. خلينا مركزين، وهنفصل الكهرباء ونرجع نشغلها تاني. هل القيمة دي اتسيفت ولا لا؟ يعني احنا سحبنا 300 واط من القيمة الاستهلاكية لينا من ساعة ما شغلنا الكتل. طبعا اللمبة دي متوفرة بفضل الله تعالى كميات مهولة بفضل الله تعالى موجودة، والسعر سعر رخيص جدا. عندي الكرنت بتاعها ده 100 امبير بيستحمل لحد 100، وفي ان شاء الله نوع تاني بيستحمل لحد 120 امبير. بقينا هنا 400 واط استهلكناهم، طبعا بالاضافه ل 1200 واط اللي هو التيار المسحوب. الكتل سخن وفصل. طبعا الواط مجرد ما الكتل فصل الواط بتاعنا اللي كان مسحوب القيمه الكليه للواط سقطت، وفضل قيمه الاستهلاك عندي. لو انا فصلت الكهرباء ورجعت شغلتها، هل الرقم ده هيسيف ولا هيتمسح؟ نجرب ونشوف. احنا فصلنا كده الكهرباء عنها، وهنرجع تاني نشغلها. القيمة الاستهلاكية لازالت متسيفة وموجودة، والقيمة طبعا فوق علشان احنا حققنا التارجت المطلوب اللي هو درجة الغليان وصلت، مفيش تيار مسحوب، والامبير هنا ما عادش موجود. نجرب تاني التيار تاني اهو. القيمة بالامبير 5 و78%، 1200 واط. القيمة عندي هنا لازالت موجودة. طبعا بفضل الله تعالى اللمبه دي احنا يعني انا بفضل الله تعالى بنروح الصين وبنشوف، بنختار حاجات فنيه تكون تتناسب مع السوق. بفضل الله زي ما احنا قلنا برضو قبل كده واتكلمنا عن دي مفتاح ربط اللمبات متوفر برضو. عندنا منتجات كتيره بفضل الله، هنعمل كل يوم عنها فيديو وهننزله ان شاء الله تعالى. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.